بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذا واحد من أهل المفاقس ذاب أفراخ بحدود 10,000 أو 15,000 فرخ بياض ديكة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. باو أخي المشاهد، باو هاي الناس ما تخافون. وزعها للعالم الفقراء. باو ناس تنقعت بالمويه، ناس صارت جوا السيارات بالشارع.